إذا السلام عليكم. في هذا النص الثالث اللي غادي نحاولوا نخدموا عليه، دونك مازالين في النص اولا في الجهه ديال تطوان، طنجه تطوان. هذا النص عاوتاني غادي نشوفوا شنو هما لي كيسيون اللي يمكن لي نجاوب عليهم، يعني ساهلين، كيكونوا ساهلين بزاف. دونك كما العاده كنحاول نقرا الاسئله، عاد كندوز للتكست باش هكا نربح شويه ديال الوقت. اوكي، دونك غادي نقراو مجموعين الاسئله ديال النص. اسئله ديال النص ou la lecture. Donc انا كيقول لي lisez le texte attentivement et répondez aux questions suivantes. يعني قرا النص بشويه عليك وجاوب على هاد لي كيسيون. دونك حنا كنديروا لا ميثود العكسيه، غنقرا لي كيسيون عاد ندوز للتكست. كي لوتور دو تكست. دونك هنا شنو كتلاحظوا؟ اول ملاحظه اللي يمكن لي نلاحظها هنايا بانه ما عطانيش هذاك الطابلو اللي كيعطيني ديما، يعني هذيك النقطه اللي كتكون ديما ساهله هنا ما عطاها ليش، او اللي عطاها لي مخبيه. دونك هنايا ما يمكنليش نقول ما عطاهاليش، مي كنقول بان عطاها لي وريني بواحد الصيغه واحده اخرى، واحد الشكل واحد اخر. هاد الشكل هو عطالي كما كنت شرحت لكم في الفيديو الثاني واقيلا ولا الاول، قلت لكم يقدر يعطي لك على شكل اسئله. هنا كيدير كي لوتور دو تاكست، قلت لك هاد الجوج ديال الاسئله هادو هو الطابلو. دو كي لوفر ايتيل اكستري. دونك هادشي غادي نشوفو من بعد. لو تكست اي بليتو، دونك هذاك السؤال اللي كيقول لك واش ناراتيف ديسكريبتيف ولا اكسبليكاتيف ولا انفورماتيف، دونك حتى هنا راه كاين. دونك هي لا كيسيون هادي حتى هي كتحطها، يعطيها لي هنايا. دونك هادي ما غاديش نشوف فيها. ندوز للسؤال 3 اللي عنده علاقه بالتكست. كيل اي لا passion du personnage principal. شنو معنى لا باسيون؟ لا باسيون هي فاش كنقول لك مثلا شنو هي تا باسيون دو لا في. تقول لي كيعجبني نرسم، فيغ لو ديسان، كيعجبني نعزف على البيانو ولا ندير الموسيقى، فيغ دو لا ميوزيك. دونك لا باسيون بحال اللي قلتي شنو اللي كيعجبك بزاف في الحياه، او شنو هي الحاجه اللي كتموتيفيك، يعني كيفاش كتفيق كل نهار، شنو هي الحاجه اللي باغي تكون. دونك هذه كتسمى اون باسيون دو لا في، او لا واحد الحاجه اللي كتخليك عايش. دونك هادشي غادي نشوفوها من بعد. غادي نشوفوا شنو هي لا باسيون ديال لوتور ديالنا، شنو كيبغي يدير. الا بغينا نترجموا هذه هي شنو لو بيرسوناج برينسيبال، قلت لكم هي الشخصيه الرئيسيه، شنو كتبغي في الحياه، شنو كتبغي دير. ديت سي لي دوز افيرماسيون سويفونت سون فري او فوس. قول لي واش هاد الجوج ديال الاسئله او جوج ديال هاد الجمل واش صحاحين ولا غالطين. ايميلي، دونك هنا كيبان لي بان البيرسوناج برينسيبال غتكون هي هاد ايميلي هادي. اي اوروز ا ليكول، واش فرحانه في ليكول. ايميلي habite une grande ville. ايميلي ساكنه في واحد المدينه اللي هي كبيره. دونك هادشي غادي نشوفوهم في النص. السؤال 5 كيقول لي pourquoi Émilie ne joue-t-elle pas avec ses camarades pendant la récréation. دونك كيقول لي علاش ايميلي ما كتلعبش مع صحاباتها. او لا ريكرياسيون هي في الاستراحه، يعني في الاستراحه كنقولها لا ريكرياسيون. السؤال 6 كيقول لي لو بروفيسور نو ليس با ايميلي، ما كيخليش ايميلي lire pendant que les autres enfants jouent. قال لك لو بروفيسور ما كيخليش ايميلي تقرا والاطفال الاخرين مالهم كيلعبوا. جو هي لو فيرب جوي. êtes-vous d'accord avec lui. دونك كيما شفتوا ديما السؤال التالي كيكون كيعطيك، خصك انت تعطي الراي ديالك، يعني انت خصك بالاسلوب ديالك تحط واحد الجواب. اوكي، دونك هذاك تكون ماشي مهم بزاف الا ما كنتيش كتعرف كيما كتكون فرونسي بتاتا، او لا كتعرف غير واحد شويه في الفرونسي، يمكن لك تجاوب على هاد الاسئله كاملين وسته تقدر توحل. يعني سته كيكون جوستيفي فوت ريبونس، يعني علل الجواب، خصك تعلل، يعني خصك تشرح. اوكي، دونك غادي نبداو دابا لو تكست ديالنا. دونك لو تكست كيبدا بجيمي ليكول. شنو هي جيمي ليكول؟ هذا لو فيرب ايمي. دونك جيمي هذا ايمي راه هو لو فيرب ايمي. دونك غادي نحاول نكتبها ندوز. دونك هذه راه هي لو فيرب كيما قلت لكم، لو فيرب ايمي هي احب. كنقولوا جيم احب، tu aimes, elle aime, nous aimons, vous aimez, etc. etc. يعني جايه لو فيرب aimer. هذا هو المهم، لو فيرب aimer. j'aime l'école. l'école هي المدرسه، كنبغي المدرسه. j'aimais lire، كنبغي نقرا. apprendre نتعلم. دونك هادو lire و apprendre عندهم علاقه بالتعلم. lire هي نقرا، apprendre هي نتعلم. dès que j'y suis allé، يعني في الوقيته اللي مشيت لها. دونك انا كنهضر على l'école. je me suis senti chez moi. حسيت، دونك je me suis senti هي حسيت بانني chez moi، يعني راني في دارنا، واخا مشيت للمدرسه مازال كنحس بانني في الدار. et c'est là que je me suis épanoui. دونك وفي هاد الوقيته هذا اللي اندهشت. دونك épanoui او لا s'épanouir هي عندما تندهش. دونك كنقولوا s'épanouir. دونك هنا كتلاحظوا التكست شويه صعيب مقارنه مع التكستات اللي شفنا الجوج الاولى، يعني في كلمات اللي هما شويه صعيبين. dès que j'ai su lire je me suis mise à dévorer les bouquins. قال هنا كتقول
هاد سو هادي ما خصكش تقول بك. هاد سو راه هو لو فيرب سافوار، غير مصرف. جي سو يعني مصرف في لو باسي كومبوزي. جي سو دونك هو لو فيرب سافوار، و لو فيرب سافوار هو علم ولا تعلم ولا اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك هنايا خصك تكون كتعرفها. جي سو هذا راه هو لو فيرب سافوار او باسي كومبوزي. دونك هادشي خصك تكون عارف لو فيرب سافوار كيدير يتصرف. دونك كما قلت لكم ديما الضفيتير، دونك انا غادي نفترض بان هذا هو الدفتر ديالي كما قلت لكم. ديروا ضفيتير جديد ونحط الكلمات اللي غادي نتعلم جداد. سافوار قلنا ليغ هي كنقرا، ابروندر هي كنتعلم، وقلنا سافوار كندير بين قوسين مثلا، حيت هاد سافوار فاش كنصرفو كيتبدل كامل، فهمتيني؟ يعني صعيب تعقل عليه، خصك تحفظها. يعني في الباسي كومبوزي شنو كيولي جي سو. كتلاحظ بان ما كاين حتى شي علاقه ما بين هاد السو هادي وهاد سافوار هادي. اوكي دونك عندنا ما بين الافعال اللي كتسمى ايريغولي، يعني كيتبدلوا كامل. قلنا ليغ هي قراءه، ابروندر هي تعلم، و سافوار هي علم ولا تعلم حتى هي. دونك حتى هي تقريبا عندها نفس المعنى مع ابروندر. نرجعوا لهنا التكست ديالي. قلنا هنا ايبانوير او لا سيبانوير هي اندهاشه، دونك خليوها ديما يعني ما نتقويش عليكم في الكلمات. ديفوري دونك انا خصني نعرف هاد ديفوري، واخا ماشي كلمه اعتياديه، غير خصني نعرفها. ديفوري كنقولوا لي فو اون ديفوري لا ميزون، يعني النيران التهمت المنزل. مثلا شي عافيه تشعلات في واحد الدار وما خلات فيه والو. دونك شنو كنقول ليكسبرسيون اللي كنستعمل اللي هي اكزاكت، لي فو اون ديفوري لا ميزون، او لا مثلا النيران التهمت الغابه، لي فو اون ديفوري لي فوري ولا لا فوري. اوكي دونك هادي عقلوا عليها التهم. وتقدر تجي حتى بالمعنى ديال مونجي، يعني النيران اكلت الغابه. دونك غير تشبيه يمكن لي نقول، او يمكن لي نقول جي ديفوري مثلا لو ديجوني، يعني التهمت، يعني كليت بشراسه واحد لو ديجوني او واحد لو بلا او واحد الاكله. دونك تقدر تجيب المعنى ديال مونجي. دونك انا في التكست غادي نحاول نتعلم ما نكثرش عليكم في الكلمات بزاف، نشوف غير اللي مهم. elle est vrai صحيح elle est vrai que dans mon village comme le nôtre. دونك هنا فين ساكنه في واحد لو فيلاج. لو شوا ايتي ليميتي، يعني ما كانش عندها بزاف الاختيارات. لو شوا ايتي ليميتي يعني كان محدود، الاختيار ديالها كان محدود. cependant j'avais toujours un livre entre les mains. cependant دونك هذه واحد الكلمه اللي غادي نحتاجوها من بعد باش نبقى نهضروا على لا كوز ولي كونسيكونس اكسيتيرا. j'avais toujours un livre entre les mains. دونك هنا كيبان لكم بان هذا اللي كيحكي كيموت على القرايه. دونك اول حاجه هنا كيقول لك جيمي ليكول، كنبغي المدرسه. جيمي ليغ كنبغي نقرا، كنبغي نتعلم ابروندر. دونك شنو كيبان لكم من هنا؟ بان هنا عاوتاني كتقول لي جو مي سوي ميز ا ديفوري لي بوكان، يعني كنلتهم الكتب، يعني بقاوش ما كتقرا بزاف، قالت لك جو ديفور لي بوكان، يعني كنلتهم الكتب. دونك كتبان لك هنا بان لا باسيون، دونك كما شرحنا في السؤال فين هو السؤال 3. دونك لا باسيون ديال هذه يعني شنو هي الحاجه اللي كتعجب هذا لو ناراتور او هذا اللي كيحكي لنا؟ كيعجبو القرايه. اوكي او لا ابروندر التعلم. دونك هذه هو سؤال 3، هادشي كامل خصني نفهمو. اي هنا عاوتاني كتزيد تاكد جو ليزي بارتو، كنقرا في اي مكان، فين ما مشات كتقرا. جو ليزي بارتو، دونك ليزي هو لو فيرب لير. جافي ان بروفيسور، كان عندي واحد البروفيسور سا لو روندي مالاد دو مو فوار لير. واحد البروفيسور كان عندها كيمرض من كيشوفها ديما كتقرا، يعني واخا الدراري كيلعبوا هي ديما كتقرا. بوندون كو لي زوتر زيليف جوي على ريكرياسيون. الوغ او لا بوندون يعني كيولي مريض من كيشوف الدراري كيلعبوا هي ديما كتقرا، واخا السراحه هي كتقرا، لا ريكرياسيون هي السراحه. il s'approchait de moi, m'arrachait le livre des mains et il me disait كيقرب ليها. il s'approchait de moi donc le verbe s'approcher هي كنقرب، arracher هي كنحيد لك j'arrache le livre كيحيد لها الكتاب من اليدين ديالها. et il me disait وكيقول لها Émilie va jouer avec les autres car tu auras bien le temps de lire chez toi. كيقول لها سيري تلعبي مع صحابك، راه غادي يبقى لك الوقت باش تقراي في داركم، يعني ما تبقاش ديما غير تقراي. Moi je pleurais, je réclamais mon livre, il fallait que ce soit sa femme qui intervienne. Elles étaient plus compréhensives et lui disaient donc هي فاش كيحيد لها هو الكتاب باش تمشي تلعب كتبقى تبكي جو بلوغي وكتحتج على الكتاب ديالها. il fallait que ce soit sa femme donc خص المرض ديال هاد الاستاذه تتدخل. intervienne donc intervienne هي تدخل
ou intervenir, j'aime le verbe intervenir, s'intervenir, elles étaient plus compréhensives. Donc la femme ديال هاد الاخر متفهمه تفهمت الدريه صغير. Elle lui disait وكتقول له mais rends-lui donc son livre. اعطيها الكتاب ديالها. Et ne fait de mal à personne. ما كدير حتى شي سوء لشي واحد، يعني ما كتأذي حتى شي واحد. علاش حيدتي لها كتاب؟ عطيها كتابها. Et moi je lui disais vous savez bien que je ne peux pas lire chez moi. قال لها كتعرفي مزيان بان ما يمكنليش نقرا في الدار ديالي. Il y a trop de choses à faire à la maison. كاين بزاف د الحوايج اللي يمكن لي ندير في الدار، يعني ما كتقراش مزيان في الدار ديالها، عليها كتبغي تقرا في المدرسه. Il n'y a qu'ici que je suis tranquille. قالت لها غير في هاد المدرسه اللي كنحس براسي ترونكيل باش نقرا. Finalement il me le rendait. Enfin donc finalement هي في التالي كيرد لها كتابها. C'était normal que je dise cela à mon professeur parce qu'il est vrai qu'en dehors de l'école, mon père ne me laissait pas le temps de lire. Donc, يعني en dehors de l'école يعني على برا ديال المدرسة الأب ديالها ما كيخليهاش تقرا. اوكي دونك دابا غادي ندوز لي كيسيون ديال لو تكست. من بعد ما فهمت شويه لو تكست فهمت بان الكاتب ديالنا كيموت على شي حاجه سميتها القرايه، سيرتو القرايه يعني تاع حيت كتقرا بزاف ديال الكتوبه. دونك اول حاجه كما قلت لكم الا ما عطانيش الطابلو كيعطيني على لي كيسيون هذيك، كيقول لي كي لوتور دو تكست. دونك قلت لكم لوتور دو تكست ديما كيجي مور هاد دابري. هذا دابري شنو عندي هنايا؟ ايميلي كارل. دونك كنجي لهنا كنكتب ايميلي، نفس القضيه اللي كنت كندير في الطابلو غادي نديرها حتى هنايا. ها هو لوتور ديالي. دو كيل اوفر ايتي ليكستري. دونك هنا قال لك مين جبت هاد القصه هذه، مين جبتها. قلت لكم شنو خصني نكون كنعرف القصه ديما كتجي هي الثانيه مور لوتور، مي الا ما كانتش هي الثانيه دونك اول حاجه كنحيد عندي هاد الضغط هذه ما عندي ما ندير بها. قلنا هاد او دي كتعني ليديسيون، هنا ما سولنيش على ليديسيون دونك غادي نحيد هذه. لوتور قلنا هو هذا كتبته، غتبقى لي هاد ان سوب او زارب سوفاج. دونك هذا يكون هو السميه ديال لو ليفر ان سوب او زارب سوفاج. دونك انا جاوبت على النقطه الاولى ديالي. دونك هي البوان الاولى. قلت لكم الا ما عطاكمش الطابلو يمكن لك تجاوب عليها بهذه الطريقه هذه، يعني كيعطيك اسئله خصك تكون كتعرفوا. دونك كما قلت لكم ديما مور دابري، مور هاد دابري هذا كيكون لو نون ديال لوتور، السميه ديال الكاتب. والسميه ديال الكاتب كتكون شي حاجه معروفه، يعني كتب لك هنا باديه ماجيسكول ايميلي كارل، يعني هذه راه شي سميه. دونك غادي تكون هي السميه ديال الكاتب. ان سوب او زيرب سوفاج. دونك هذه باينه تكون هي السميه ديال الروايه. او دي قلنا هي ليديسيون، دونك انا ما سولنيش على ليديسيون. ولا دات دو باريسيون هي 1977. دونك انا ما سولنيش عليها دونك انا نخليها. ندوز دابا النقطه الثانيه. قال لي بان لو تكست واش ناراتيف ديسكريبتيف انفورماتيف. نتوما اغلبيه كيعطيكم تكست ناراتيف. باش عرفتها ناراتيف دونك هنا شنو كنلاحظوا بان شي واحد كيعاود لي على حياته، كيقول لك كيعجبني نقرا، كيعجبني نمشي، يعني ما كيوصف لياش وما كيشرح لياش، غير كيعاود لي على حياته. اوكي دونك هذا غادي يكون قلت لكم ان تكست ناراتيف، شي واحد كيعاود على حياته سي ان تكست ناراتيف. بيان سور الا قال لي جبد علاش التكست ناراتيف، اول حاجه كتشوف لي فيرب مصرفين في لامبارفي، وكاين لو بريزون دو ناراسيون بحال هنايا il lui disait فين كاين شي بريزون. اوكي دونك قليل فين كيسولك كيقول لك جبد لي زانديس ديال الناراسيون، مي الا قال لي جبدهم ليا كنقول له بان ليوتيليزاسيون ديال لامبارفي ديال باسي سامبل بارفوا ديال لو بريزون دو ناراسيون. دونك هادشي ما عندكم ما ديروا به دابا، خصك غير تفهم من التكست بان شي واحد كيعاود لك على حياته. هاد ايميلي كتعاود على حياتها ولا القصه ديالها، دونك سي ان تكست ناراتيف. اوكي ناراتيف هي حكي، عباره عن حكي. quelle est la passion des personnages principaux. دونك انا ندوز لي كيسيون دو تكست. بيان سور هاد لا باسيون هادي انا خصني نفهمها من التكست، يعني ما كايناش شي جمله هنا مكتوبه فيها باسيون وخصني نستنتجها، يعني خصني غير نفهمها من التكست. من التكست شنو لاحظنا بان هذا الكاتب هذا ديما كيقول لك جيمغي لير، جيمغي ابروندر، جو لي بارتو، جو ديفور لي بوكان، كنلتهم الكتوبه، كنقرا كتب بزاف، كنمشي للمدرسه كنبقى نقرا. يعني شنو هي لا باسيون ديالو او الهوايه ديالو؟ هي لا ليكتور. نكتبها هنا. اوكي دونك هذه عباره عن هوايه ديالو. Dites si les deux affirmations suivantes sont vraies ou fausses. قال لك الجمل هادو واش فري ولا فو.
ايميلي اي اوروز ا ليكول. واش هاد ايميلي هادي كتكون فرحانه ملي كتكون في ليكول؟ دونك شنو قلنا فغي. علاش؟ حيت في ليكول يمكن لها تقرا بزاف، ما كاينش اللي كيديرونجيها بحال الدار بحال با، حيت في الدار قلنا بان با كيديرونجيها. دونك فاش كتمشي للمدرسه كتبغي تقرا الكتوبه بزاف. ايميلي ابيت ان غروند فيل. واش ايميلي كتسكن في شي مدينه كبيره. دونك هاد النص هذا مقارنه مع النصوص واحد اخرين هذا صعيب شي شويه. علاش؟ حيت ما يمكنليش تجبدهم النص نيشان، خصني نستنتجهم. يعني فاش غنكون كنقرا خصني نفهم مزيان النص. دونك هنا كيقول لي الي فري كون دون ان فيلاج كوم نوتر. دونك هنا فين كتسكن؟ دون ان فيلاج، ما كتسكنش في ان فيل. دونك هنا بلا تمشي تقلب على فيل هنايا وتحاول تلقاها وتلقى السؤال. دونك هنا خصك تفهمها من النص. دونك هنا كتقول لك الي فري كون دون ان فيلاج كوم لو نوتر، يعني كتسكن في ان فيلاج ماشي ان غروند فيل. دونك هادي سي اون فو. اوكي. دونك ها هما النقطه هنايا ديالي. كما كتلاحظوا كما قلت لكم سؤال 3 حتى هو خصني نفهم النص، ضروري خصني نفهم النص. دونك هذا النص هذا كيبان لي شويه صعيب. قالك هنايا بوركوا ايميلي ne joue-t-elle pas avec ses camarades pendant la récréation. علاش ايميلي ما كتلعبش مع صحاباتها في لا ريكرياسيون اولا في الوقيته ديال الاستراحه. هنا شنو فهمنا من النص؟ نقلبوا على لا ريكرياسيون، ما عرفتش واش هي. دونك j'avais un professeur, ça le rendait fou de me voir lire pendant que les autres élèves jouaient à la récréation. Il s'approchait de moi, m'arrachait le livre des mains et il me disait. Donc شنو كتلاحظ هنا بان شنو كدير ايميلي pendant la récréation. Donc pourquoi ne joue-t-il car donc فاش كيقول لي pourquoi هي علاش، ديما الجواب كيبدا بكار. او لا يمكن لي نقول ايميلي ne joue pas avec ses camarades pendant la récréation car elles aiment او لا il dévore des livres car elle حيت بنت elle lit des livres. علاش؟ حيت كتقرا دي ليفر. اوكي. دونك هنا كما قلت لكم هاد الاسئله ديال النص ماشي مباشرين من التكست، يعني خصني نفهم شويه التكست هنايا مقارنه مع النصوص اللي درنا في الاول. دونك اوكي كار il lit des livres او لا il dévore des livres، كتلتهم الكتب هذه ماشي كتقرا. Le professeur ne laisse pas Émilie lire pendant que les autres enfants jouent. Le professeur ديالنا ما كيخليش إيميلي تقرا alors اولا حيت والدراري كيلعبوا، يعني ما كيعجبوش الحال فاش كيشوف إيميلي كتقرا والدراري الاخرين كيلعبوا. Êtes-vous d'accord avec lui؟ واش انت متفق معاه؟ Justifie votre réponse، علي جوابك. دونك كما قلت لكم في هذه الاسئله التاليه ديما خصك انت تجاوب شي كيسيون، سواء تقول وي il a raison حيت لونفون او حيت الدري خصو واحد الوقيته ديال اللعب وخصو واحد الوقيته ديال القرايه، يعني وقيته القرايه في وسط القسم وعلى برا هي اللعب. دونك تقول له راك انت مع الاخر، او لا تقول بان الدري راه ليبر كيما بغا يقرا. دونك يمكن لك تجاوب هنا فاش كيقول لك êtes vous d'accord avec lui. دونك سوا غادي تقول وي، هذا لا ريبونس. فاش كيقول لي في لا كيسيون êtes vous d'accord avec lui كتجاوب وي ولا نو. دونك وي كتقول elle a raison مثلا، عنده الحق. un enfant doit jouer. Donc un enfant doit jouer، خصو يلعب et s'amuser ويستمتع. et s'amuser avec les autres enfants. OK. دونك هادشي اللي قلتي وي، يعني البروف عنده الحق، ما خلاش ايميلي تمشي تلعب، ما خلاش ايميلي تمشي تقرا والدراري الاخرين كيلعبوا. يمكن لك تقول وي عنده الحق. علاش؟ حيت الانفون خصو يلعب ويستمتع مع راسو. او لا تقول نو، تقول ليليف يعني التلميذ اي ليبر راه حر، يمكن له يلعب ويمكن له يقرا اللي بغا يديرو. دو شوازير، نديرو اي ليبر دو شوازير، يعني عنده الحريه ديال الاختيار، الا بغى يلعب ولا بغى يقرا. يعني البروفيسور ما خصوش يتدخل فيه. دونك هنا كتلاحظ ملاحظه في التكست هذا بان شويه صعيب النيفو، يعني الا كان شي واحد ضعيف بزاف في الفرنسي يقدر يربح غير واحد جوج النقاط. هاد جوج النقاط الاول هذه الا كنتي ميت في الفرنسي.
اوكي. وتقدر دير على الله هذا الفري وفو، تقدر تصدق. علاش؟ حيت هنا كيبان لك فيلاج واخا تقدر تدوق، يعني تقدر تبان لك انا غروند فيل ما كايناش كاع، انا شي حاجه كدل على الفيل يعني المدينه، دونك غتكتب فو. دونك هنا تقدر تربح شي نقيطه ولا نص نقيطه. اوكي. اما جوج اسئله بيان سور خصك تكون فاهم النص، فهمتي النص وتعرف تكتب جمله. يعني فاش كيقول لك ات فو داكور، دونك غنكتب لكم هذه انايا، دونك هذه تكتبوها في الدفتر. فاش كيقول لي في السؤال ات فو داكور، يعني واش انت متفق على شي حاجه، لا ريبونس شنو كتكون؟ ديما باغ وي، جو سوي داكور، انا متفق، وتقول علاش كار هي وتكمل عليها. او لا تقول نو، جو نو سوي با داكور، انا ما متفقش، جو نو سوي با داكور باسكو ولا كار باسكو، وتكمل تقول علاش. اوكي. دونك عقلوا لي على هذه مزيان. فاش كيقول لي في السؤال ات فو داكور، يعني كيقول لي واش انت متفق، كتقول انا متفق ولا لا انا ما متفقش. اوكي. يعني خصك تقول فاش كيقول لي جوستيفي فوت ريبونس، يعني علل جوابك، يعني خصني نحط واحد الجمله ديالي انا، ماشي ما كايناش في النص، خصني انا كما كنقولوا كنحط لي زارغيومون اولا الحجج ديالي. اوكي. دونك هادشي اللي يمكن لكم تاخذوا من هذا النص كامل. ديفوري قلنا يمكن لا تجي في المعنى ديال مونجي لي ليفر، يعني فاش كان هي غير تشبيه. ديفوري كنلتهم الكتوبه، ابروندر لير و سافوار. دونك هاد الكلمات بثلاثه خصني نكون كنعرفهم. كما قلت لكم سافوار في لو باسي كومبوزي ديالو كيتبدل تماما، كيولي جي سو. اوكي. tu as su et la su etc etc. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. نتلاقاو فيديو واحد اخر من بعد. كما قلت لكم فاش نخدم النصوص نخدم لا ليكتور، من بعد غادي ندوز لا لونغ. وبيان سور غادي تلقاو هذا التصحيح ديالهم تلقاوهم في الديسكريبسيون ولا في لي كومونتير، ونحط لكم حتى السيت من تيليشارجيو ولا بغيتو تيليشارجيو لو بي دي اف. دونك نتلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو.